السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله. وهنا معنا سؤال: أيهما أكبر؟ هنا سالب 3 أس 4 أم بين أقواس سالب 3 أس 4؟ وهذا السؤال للغرض شرح هنا درس معين هام جدا. هنبتدي إن احنا نتعرض للشرح القوة والأسس، إزاي إن احنا نفرق بينها لو كانت موجبة أو كانت سالبة، ازاي ان احنا نتعامل معها. اللي بيشوفنا لاول مره يشترك في القناه ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا ان شاء الله. والباحث على اسئله اختبارات الذكاء يجدها في قائمه تشغيل، في قائمه بعنوان اختبارات الذكاء. وهذا الدرس هو عن اساسيات الرياضيات، موجود القوى والاسس هتلاقيه في قائمه بعنوان اساسيات الرياضيات. في بدايه الامر عايزين نفرق بين الاعداد اللي انا ذاكرها هنا، هنا مسائل هنبتدي ان احنا نتعرض لها. هنا نبتدي باول واحده اللي 3 اس 4. دي معناها ايه؟ معناها ان الثلاثه دي مضروبه في نفسها تتكرر بالقوه بتاعه الاس 4 مرات، يعني 3 مضروبه في 3 مضروبه في 3 مضروبه في كام؟ في 3. طب دي بتساوي كام؟ انت تعلم طبعا ان 3 في 3 دي بكام؟ بتسعة. وهنا علامة الضرب، وهنا نفس الشيء 3 في 3 بتسعة. طب 9 في 9 بتساوي كام؟ بتساوي 81. يعني إذا أفهم من كده إن 3 أس 4 دي بتساوي القيمة بتاعتها بتساوي 81. طيب هنا لو كانت سالب 3 أس 4 دي بتساوي كام؟ بتساوي هنا هنبتدي إن احنا نضع السالب واحد السالب اللي موجودة هنا، لو جينا إن احنا نقول سالب واحد كده أنا اتخلصت من السالب اللي موجودة هنا، أو موجودة بتضربها في كام؟ تضربها في الثلاثة أس كام؟ 4 بدون السالب بقى، لأن السالب أهي. تمام كده؟ تمام. يعني أفهم من كده إن دي بتساوي السالب واحد كما هو أهو، مضروب في كام؟ مضروب في قيمة العدد ده، احنا جبناها قيمته كام؟ أهي ب81 في 81. يعني دي بتساوي سالب 81. فهمنا الفكرة بين الاتنين مع بعض؟ طيب نشوف لو كان معانا هنا بين أقواس سالب 3 أس 4 دي بتساوي كام، أو عبارة عن إيه؟ دي بتساوي هنا السالب 3 أهي مضروبة في نفسها كم مرة؟ 4 مرات. يعني هنا هتتضرب في أهي في سالب 3 تاني، في سالب 3، في سالب 3، 4 إيه مرات كما نرى أمامنا. طيب هنا إحنا نعلم إن سالب في سالب بإيه؟ سالب. لو ضربتها في سالب بتساوي موجب. جميل كده. طيب ونفس الشيء سالب في سالب هنا بموجب، وموجب في موجب بيكون موجب. يعني أفهم من كده إن كل ده هيطلع لي في الآخر كام؟ موجب. موجب كام؟ موجب 81. يعني دي بتساوي 81. فهمت الفكرة بتاعتها؟ طيب هنا لو كان معايا في رقم 4 سالب 4 أس 3 دي بتساوي إيه؟ هنا دي بتساوي السالب 4 أهي مضروبة في نفسها، أو تتكرر 3 مرات، القوة بتاعتها 3 هنا. يبقى هنا سالب 4 في سالب كام؟ في سالب 4. طب أنت تعلم إن سالب في سالب بموجب، موجب في سالب، يبقى إذا الناتج هيكون كام؟ هيكون بإشارة سالبة. هنا الأربعة في 4 ب16، في 4 ب4 وإيه؟ و60. يعني إذا الناتج النهائي بيكون سالب 64. طب نشوف هنا لو كانت هنا بين الأقواس دي، هنا دي بتساوي كام؟ بتساوي أيضا نفس الناتج اللي موجود معايا سالب 64. ومن خلال عرض هذا الشرح أتمنى أن انتوا تكونوا استفدتوا منه، وتقدر أن انت تميز بين القوى والأسس في حالة السوالب وفي حالة بين أقواس موجودة كما رأينا، وتقدر أن انت تقارن بين الأعداد بعضها وبعض. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.